بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا أهنئ جميع التلاميذ الناجحين في شهادة البكالوريا، وأرحب بهم في كلية علوم الطبيعة والحياة التي تفتح أبوابها كل سنة كالمعتاد، لكن للظرف الخاص التي نعيشه بسبب جائحة كورونا نتيح هذه الفرصة وهذه الأبواب عبر مواقع الجامعة والكلية وشبكة التواصل الاجتماعي للتعريف بالكلية من جهة، وعروض التكوين المعتمدة بها من جهة أخرى. فتقع كلية علوم الطبيعة والحياة في المجمع الطلابي أو الجامعي لبلقايد ببلدية بلجير، وتستوعب لحوالي 3000 طالب في كل مستويات أطوار التعليم، أي ليسانس والماستر. ففي السنة الأولى يدرس الطالب مقاييس الجذع المشترك، وفي السنة الثانية يختار أحد الفروع الأربعة، وهي البيوتكنولوجيا، علم الأحياء المائية والقارية، علوم الغذاء، وعلوم بيولوجية. أما في السنة الثالثة فيختار إحدى التخصصات المتوفرة وعددها 11 مفصلة عبر الخط وعبر الشريط. تشتمل الكلية على قسمين: قسم البيولوجيا وقسم البيوتكنولوجيا. من بين الوسائط التعليمية المسخرة لفائدة الطلاب فهناك مكتبة و4 مدرجات و36 قاعة للتدريس و24 مخبر بيداغوجي وقاعات للإعلام الأهلي. تضم الكلية 180 أستاذ من مختلف الرتب. فعزيزي الطالب، تجد في هذا الشريط اللاحق كل الاستفسارات وكل ما قدمته بالتفصيل، خاصة بما يتعلق بالتخصصات وفرص العمل المتاحة بعد الحصول على شهادة الليسانس أو شهادة الماستر. وفي الختام أهنئ مرة أخرى التلاميذ الحائزين والفائزين على شهادة البكالوريا، مع تمنياتي لهم بالنجاح والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Un mot pour les étudiants de lycée? Pour moi, Oui, bon courage pour votre bac et soyez les bienvenus. Voilà. merci.